قصيدة ثناء إلى الوزير القادر محمد عمار ابن جرير. الله يطولنا بعمره والله يمد بعمره ويديمه ويذخر له الضعف يا رب، ونقول له ألف ألف مبروك وإن شاء الله منها للعلى منصبك للجديد. أقول أبديت باللي حاجز مياه البحارة، أبديت باللي حاجز مياه البحارة الواحد المعبود رب الجلالي فنيت اللي مركزه بالصدارة حمد عمار يا سيد العمل والنبالي. أنا أشهد أنك من كبار الغيارة يا حد المرهوب الصدق والعدالي. حياك يا راعي الفهم والإدارة، حياك يا زين الخلق والمثالي. أجود لكم والعلم والمهارة والصدق فيكم والأدب والفضالي. مركز تقوده بالعقل وشطارة، مركز تقوده بعقل وشطارة. حياك يا ليث العراق والقتالي، كرسي اعتليته في جد وجدارة، كرسي اعتليته في جد وجدارة. لأنك حصيف مركزك بالعلالي، يا للي سكنت اللوج في أعلى عمارة، يا للي سكنت اللوج في أعلى عمارة. فوق الشموخ بروس هاك الجبالي، أدعيك تبعيك في جليلك منارة، أدعيك تبعيك بالجليل منارة. يا تاقن أحكام العمل والعمالي، قضيت ليلك تعب وسهارة، قضيت ليلك تعب وسهارة لأجل المواطن. يا سليل الأصالي يعطيك ربي العمر والفخارة، يعطيك ربي العمر والفخارة. يا ابن عمار يا عظيم الرجال، يا ابن عمار يا عظيم الرجال.